سلام البنات، جيسبر كاع تكونوا غايه. جيتكم اليوم بون نوفيل فيديو. كيما قلت لكم في لا فيديو ماشي التاليه اللي قبلها، قلت لكم بلي راني اونسانت، دونك جاتون ان بيبي ان شاء الله. دعوا لي البنات ان شاء الله نقوم بالسلامه ويجي يجي هاد لو بيبي ان شاء الله يجي كامل صحته ان شاء الله يا ربي. ثاني البنات اللي راهم باغيين ان بيبي ان شاء الله، نقولوا ان شاء الله ربي يرزقهم بالذريه الصالحه، امين يا ربي. دونك في هاد لا فيديو البنات راح نوري لكم المشتريات تاعي اللي درتهم. هاد المشتريات هما دونك هاد لا فيديو راح نقسمها على على جزئين. الجزء الاول راح نوري لكم فيهم المشتريات تاوعي، والجزء الثاني راح نوري لكم فيه باقي المشتريات. دونك فوالا كيما راكم البنات كيما راكم تشوفوا اللون الطاغي في ليماج هو اللون الازرق، ماغري جي اسيي باش ندي دو توت لي كولور، مي اللون الطاغي هنايا هو اللون البلو. دونك فوالا كيما فو دوفيني راني نقرع ان بيبي غارسون ان شاء الله يا ربي يجيب كامل صحته. دونك فوالا راح نبداو في هاد لا فيديو. راح تلقاو ان بو دو تو، راح تلقاو نوري لكم فيها اللبسه، راح الكوسميتيك، واش راح نديرو تاني كومبيبون اي تو، واش من مارك اختاريت. دونك راح نعطيكم كاع لي ديتاي ان شاء الله، وان شاء الله نكون عاونت البنات اللي راهم يوجدوا في التخوصو تاع البيبي تاعهم. دونك بيسكو لاكوشمون تاعي راح يكون في الحمام، دونك في الصيف. دونك انا ديت دي بودي كيما هكا، كثرت من هاد لي بودي تاع الصيف، راح نوريهم لكم. دونك كيما راكم تشوفوا ديت هاد لي بودي ونوعت فيهم. دونك راح نحل لكم هكا باش تشوفوا. الوغ ديت لي بودي تاع نوفوني، c'est-à-dire 0 موا، ديت واحد الخمسه هكا، والباقيين ديتهم من 0 3 موا، 3 موا حتى 6 موا تاني هكا، باش ما نستحقش البنات. راكم عارفين البيبي يبغي التبدال بزاف، دونك تو شاك جور ديري له لا تواليت تاعه. دونك فريمون راح تستحقوا اللبسه. ما تقوليش البيبي يكبر برخاف دونك انا ما راحش ندي لبسه بزاف ولا نو. دي لي بودي هكا تاع نوفوني، ودي لي بودي تاني من 0 3 موا 3 موا 6 موا هكا. كاع اللي استحقيتي ولا البيبي تاعك كان ما شاء الله عليه بصحته جاي بروحه هكا، ما تقعديش اون بان. دونك فوالا البنات ديت كيما قلت لكم 5 بودي كيما هكا تاع نوفوني. ديت هذا الموديل هكا في البلون بالبلو، وديت هذا تاني في بلو سيال هكا في البلو تاني، وزوج في الغوش. هادو البنات 5 كيما هكا، سيتي ان لو 5 كيما هكا، خلصتهم 125. دونك فوالا هادو لي بروميي بودي اللي ديتهم تاع نوفوني اللي راح نلبسهم في الديبيو تاع الشهر تاعو. ديت اوسي دي بودي كيما هكا تاع 0 3 موا. ديت هذا حاجه هكا شابه خفيفه تاع الصيف، نقدم لكم هكا باش تشوفوا بلوس لي ديتاي. ونصحكم تاني البنات كي يكون كيما هنا راكم تشوفوا من ان نوفوني دايرين لي فيرماتور تاعهم جايين كيما هكا على جنب باش تجيك سهله تبدلي له تاني. وهنايا في 0 3 موا دايرين هادو هنايا اللي يكونوا دو بريفيرونس كي تشرو لي بودي يكونوا هكا فيهم لوفرتور هنايا، باش فاسيلمون كي تجي تقلعي البيبي ما تقلعيلهش من تحت من الفوق، تقلعي له من الجهه تحت. دونك هكا تهودي له. دونك فوالا ديت هذا الموديل 0 3 موا. ديت هذا تاني في البلو، ديت هذا اوسي، هذا موديل شباب تاني ميم تنجمي تخرجيه به. ديت هذا هكا هذا الموديل. ديت هذا في الغري. شوفوا لا كاليتي البنات، سي تري امبورطون كي تشرو حاجه تشروها حاجه تاع كوطون، باسكو راني شفت انا ديجا في لي بوتيك كاين يتبعوك شغل تيسو تاعهم سانتيتيك هكا، هذاك تيسو اللي يحمي. الوغ دو بريفيرونس تدو حاجه كيما هكا اللي تكون اون كوطون. ديت هذا تاني لو دوزيام موديل تاع البودي، ان اوتر موديل فوالا تاني شباب. هذا
ديت هذا تاني هكا فلويو، وهذا تاني هكا اغيور بالماغو. هذا شوفوا البنات التيشو تاعو اون كوطون بصح خفيف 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 مليح لي بيبي في الصيف. نفضل دروك لي زونسومبل. ديت هاد لونسومبل تاني راح نوريه لكم هكا باش تشوفوا. دونك ديت هاد لونسومبل كيما هكا، فيه بافيت جايه معاه، فيه بونطالون، وفيه ان بودي كيما هكا خفيف. هادو ديته شويه فلاج كبير مي كي سطاه بون بري جي بروفيتي دونك ديت منه. دونك فوالا. ديت اوسي هاد لو موديل فيه لو با تاعه وفيه لو بودي كيما هاك. البنات هاد لي فيتمون انا ديجا غسلتهم، سي بور سا ماكمش تشوفوا لي تيكي ولا ديجا غسلتهم. دونك فيو كو لاكوشمون تاعي ماش بعيد بزاف، دونك غسلتهم وخليتهم هكا على جهه اون سي جامي. راح نفوتو دركا لي بودي مونش لونغ. دونك في لي بودي مونش لونغ ديت تاني اون بون كونتيتي هكا باش ما نقعدش مستحقه. كيما قلت لكم البيبي نبدلو لهم بزاف، دونك راح نستحقوا بزاف هاد لي بودي و فريمون سون براتيك. دونك ديت هاد الموديل كيما هكا تاع البودي. هذا لاج نورمالمون 0.3 موا، وي هذا لاج تاعه 0.3 موا. دونك فوالا الموديل كيفاش داير. ميم هذا تنجمو تلبسوه له وديروا له غير البونطالون من تحت وتخرجوا به عادي. دونك ديت هذا اوسي لو موديل كيما هاك. ديت في النوار هكا في السامبل كاع. ديت اوسي في البلون. راكم تشوفوا لي طاي شغل بدلت في لي طاي، نوحت في لي طاي هكا سي جامي البيبي لا طاي تاعو كيفاش تكون دايره. ديت هذا تاني في البلون كيما هاك. ديت هكا في الكري، وديت هذا تاني هكا بلون بالنوار. شوفوا لا كاليتي تاعهم، هادو شويه كبار هادو. وديت هذا كيما هاك. دونك فوالا. راح نفوتو لحاجه واحده اخرى. دونك ديت هادو لي بغاسيير كيما هكا، هادو عجوزتي هي اللي شراتهم. دونك شرات لي 4، زوج في الكري وزوج في البلون في البلو باردون. دونك جايين كيما هاك. كيما قلت لكم البنات راني غاسلتهم. هادو كي يزيد البيبي تلبسيهم له، تسمى في البروميير موا تاعه راح تستحقيهم بزاف. دونك فوالا مكتوب هنا جو سوي ان بوتي برانس، وين تحلو هنا بالسكراتش. سي براتيك ثاني في اللبسه تاعها، سورتو كي تبغي تبدلي له تنقي له السره تاعه ولا راح يعاونوك بزاف. ديت اوسي دو بيجاما. هاد لي بيجاما ستهم بون بري وجدد البنات، خلصتهم 50,000. بروميي بيجاما فيه لو او تاعه كيما هاك، وفيه لو با فوالا كيفاش داير، وتاع ديزني لاند هذا فوالا تاع ديزني ستور. هادو تلقاوهم غاليين البنات في الخارج، مي انا ديته بون بري على واحد لا بوتيك جايه في سونتر فيل. والدوزيام بيجاما جاي كيما هاك داير، فيه هنايا القفالي تاني تاع لا ميم مارك، وفيه لو بونطالون تاع هكا. هذا 0.3 موا والاخر 3 موا 6 موا. ديت اوسي ان بوتي او كيما هاك، عجبني لقيته عجبني، جاي كيما هكا اغيور بالاورانج. وديت ان بوتي جين كيما هاك. دونك فوالا هادو هما لي بودي اي تو لي زونسومبل. راح نفوتو لي غرانيير. لي غرانيير ديت له واحد 4 ولا 5، كاين اللي شراوهم لي وكاين اللي انا شريتهم فيو كو لو بروميير بيبي دونك تقلش على روح. الوغ شراو لي هاد الغرانيير كيما هكا، فيها البوني تاعها هاد لو موديل. وفيه هنايا شوفوا البنات هادو سي براتيك كي يكون نوفوني باش ما تقعدوش ديروا له في لي موفليتو. هادو كيما هكا يجوا براتيك ينتحل منا، وتعاودي تدخلي له يده غير منا تجيك فاسيل، ما تقعديش تقلعي له في لي موفليتو. دونك ديت هذا، جابوا لي هاد لو موديل هكا قلت لكم نوفوني.
في البلو، وكيفاه تاني هو في الجون. فوالا كيما قلت لكم هنايا فيهم هكا لي موفل هادو جايين فيهم معاهم. تاني هذا فيه لو بوني تاعه. ديته اوسي هاد الغونيور كيما هكا 3 بياس. هادي 0 موا لاج، فيها لي موفل تاعها والبوني تاني في البلو. هادي انا شريتها لا خلصتها 140,000 جايه غري كيما هكا وفيها دي زيتوال بلو والبوني تاعها. هادي شريتها لاج 0 موا. شوفوا البنات سي دو لا تري بون كاليتي، سي اون كوتون. وديت له ان دوزيام موديل في البلو كيما هكا اريور وفيهم البوني تاعه تاني 0 موا. هذا سي دو لا مارك ليونسو. دونك هذا التالي الموديل التالي. هذا ماشي غوز البنات، دونك يلبس بنات كيما يلبس لي غارسون. دونك فوالا كملنا فور لو مومون مع اللبسه. تبان لي انا هذا واش كاع يسحق البيبي في لي بروميي موا تاعه، كيما نقولوا حنا من اللي يزيد حتى ل 3 موا تاعه. هذا واش يسحق في الدار. ابخي الا بغيتو تشرو لي زونسومبل ولا هذيك تبقى عليكم. راح دركا نفوتوا الكوسميتيك. مي افون ما نفوت الكوسميتيك بغيت نوريكم. شريت له ان بافوار كيما هكا، تاع تيسو، وشريت له هذه تاع بلاستيك. دونك شوفوا البنات البيبي كي يكون في لي بروميي موا تاعه ما يسحقش بزاف لي بافيت كيما هكا. دونك نتوما كي تشرو وحده ولا زوج واش تسحقوا في لي ديبي تاعه. كيما قلت لكم ديت له واحد اون بلاستيك هكا عجبني لقيته ديته. ديت اوسي دي سيرفيات كيما هكا صغار. دونك لقيت هذا الموديل هكا، لقيت اوسي هذا البلو. هذه خلصتها 10,000 ولا جون خلصتها 15,000. وابخي كي درت لقيت واحد يبيع فيهم 3 كيما هكا 20,000. دونك فرانشمون ننصحكم البنات تشرو كيما هكا. هادو لي يجوا 3 تاع 20,000 سي لا ميم كاليتي، غير هما يفركتوهم كيما هكا ويبيعوا لكم بالحبه، الوغ كو يبيعوها 15,000 ولا يبيعوها لكم 20,000. الوغ انا رصتها عند واحد 3 كيما هكا 20,000. شوفوا لا كاليتي تاعها. وهذه راح تسحقوها سورتو في لي ديبي تاعه، ولا تسحقوها تاني نهار لا كلينيك. الوغ ديت اوسي هاد لا تروس. هاد لا تروس البنات قصتها قصه. هاد لا تروس شريت واحد يا كيلكو زاني كومونديت دي تروس تاع مكياج من علي اكسبريس. كومونديت 2 تروس، كومونديت وحده في الموف و اون اوتر في ان اوتر موديل. مي كي رسلوا لي تاع المكياج ورسلوا لي هادي. دونك جو لي غاردي خليتها عندي بيسكو ما كاش واحد اللي نعطيها له. دونك خليتها عندي وما رجعتهاش للسيت تاني. وجا المومون وين استحقيتها مالغري الكولور تاعها في الغوز، بصح راح نستعملها. دونك فوالا ديت هادي هكا في الغوز. ديت تاني ان بورت سافون. شريت له اوسي اون تروس كيما هكا. هاد لو كيت كيما هكا اللي فيه كوبونغل، فيه اوسي الكوتو، فيه الليم، وفيه السلاكه تاع الشعر، وفيه هذه تاني بروس ادون جو بونس ولا ما باليش، وفيه لا بروس تاع الشعر. البنات نسيت نوري لكم هاد لي شوسيت هكا صغار ديتهم مالغري لاكوشمون تاعي راح يكون في الصيف، بصح قلت اون سي جامي نسحقهم ولا. ديت كيما هكا في البلون. الوحده خلصتها 5,000 وهذه خلصتها 10,000. ديت اون بواط هكا تاع كوتون تيج، ما تنساوهاش البنات. ديت دي صافون كيما ديت هذا صافون مارسي. هذا سورتو باش راح نسحقه سورتو باش نغسل حوايجو. وهذا صافون جونسون البيبي باش نغسل له لو كور تاعه ولا سورتو في لي ديبي تاعهم. البنات ما تستعملوش
لي برودوي بزاف دو بريفيرونس يا تخدموا بالصابون تاع الطرف ولا تغسلوهم بهذا صابون هكا جونسون، باسكو لي بيبي يكونوا ديجا نقيين دونك ما يسحقوش بزاف هذوك لي برودوي. شريت اوسي هكا دي لانجات تاع جونسون تاني. ديت اوسي هكا اون ويل بور لو كور هكا باش نرطب له لابو تاعو. وديت اوسي ان شامبوان كيما هكا دو زون. وديت اوسي هاد لو شامبوان كيما هاك في على كامومي يدير 25 ميل هذا. وديت له طالك تاع جونسون. باش نغسلو حوايجو البنات ديت هاد لو ديتيرجون بور بيبي تاع لا مارك دوريفلور. شفته ينباع دونك سا ما انتريسي ديته، قلت هكا كي نغسل في لا ماشين ولا راح يعاوني بزاف باش نغسل حوايجو اوليو شاك فوا نغسل بيديا و جوتيليز صابون مارسي، راح يعاوني هذا بزاف كي يكونوا حوايجو بزاف دونك يعاوني باش نغسل في لا ماشين. راح نفوتو دركا اوتر شوز اللي هما لي بيبرون واش تحق البيبي تاني كوم سوسيت اي تو. دونك انا ديت هاد سوسيت تاع لا مارك شيكو خلصتها 130 ميل، مي كاين اللي يبيعوهم 100 ميل. دونك انا ديت هاد لا مارك فيها دو سوسيت ولاج تاعه من 0 حتى 6 موا. دونك والبنات نصحكم تختاروا لا تيتين تاع سوسيت تكون اون سيليكون هكا يجي بيض باش ما تخنسش البيبي وما يكرهاش تاني، وسي تاني ما يعطيكش عضها ابري. دونك فوالا ديت هادي ما قلت لكم من 0 ل 6 موا وخلصتها 130 ميل. دونك فوالا بور لي بيبرون ديت لي بيبرون تاع لا مارك نوك، سي اون مارك الموند. ديت كيما هكا وحده صغيره وديت وحده اخرى كبيره، وكيما راكم تشوفوا ديتهم لاج من 0 حتى ل 6 موا. دونك ديت هذه صغيره. هنايا البنات كيما راكم تشوفوا راح تلقاو هنايا مكتوب اس ام، راح تاني تلقاو مكتوب اون اوتر شوز تاني جو بونس واه راح تلقاو مكتوب اس ام ال. دونك البنات اس كيما قلت لكم كي تكون لا تيتين اس كيما هاك راح تستحقوها بوكو بلوس الحليب تاع لا مامون. باغ اكزومبل لا مامون ما تكونش قاعده باش ترضع ولدها ايتو، تقدر تعمر لو لي تاعها في هذا البيبغون وتعطيهولو، ولا تقدروا ترضعوا الماء. كي يكون هكا لا تيتين ام سي بور لو لي اندستريال سيتادير الحليب الاصطناعي. دونك انا ديت هذا راح نحلو لكم هكا باش تشوفوا. والصغيره خلصتها 140 ميل والكبيره خلصتها 170 ميل، وشريتهم على اونو البنات. دونك انا حوست عليهم شحال في لي سيتي تو ابري كي رحت لاونو لقيتهم. ديت هذه كيما هاك، وشوفوا البنات هنا لا تيتين تاعها اون سيليكون وجايه هنا كوم سي في هكا لي تري كيما هاك يقولك باش ما ديش لي غاز البيبي تو. وهنايا لا فورم تاع لا تيتين جايه قريبه لو سان تاع لا مامون سيتادير الصدر تاع ما هكا باش البيبي والف تو وما يهيبش البيبون. دونك ديت لها هذه هكا في البلو صغيره ترفد 120 مليلتر، قلت لكم هذه خلصتها 140 ميل. والكبيره كيما قلت لكم خلصتها 170 وديتها كيما هكا في البلون ترفد 240 مليلتر تاني. ولا ميم شوز فيها لا تيتين تاعها اون سيليكون باش تعاون البيبي تجيه تاني سهله في الرضاعه. وليا انا ديت بيسكو راني ناويه ان شاء الله نرضعه رضاعه طبيعيه. دونك ديت كيما هكا هادو بور لو سان. البنات هادو يعاونوا بزاف باش البيبي راكم عارفين كي يكون نوفو نيتو ما يكونش عنده هذاك الجهد باش يجبد مليح وراح يضرك في الصدر تاعك. دونك دو بريفيرونس تشرو هاد سو جور دو بياس كيما هكا دو بوتسان باش يعاونكم وما تتجرحوش اوسي وما تنضروش. دونك ديت انا هكا هذا سي لا مارك كوكو، ما خلصتهمش غاليين هادو يا ربي خلصتهم 16 مليل الاولى، نصحكم بهم البنات. راح نفوتو دروك لي تيرمو. ديت هادي كبيره كيما هكا وديت هادي الصغيره. الوغ هاد الصغيره البنات خلصتها 28 ميل جايه كيما هاك
انا ديتها بوكو بلوس للماء هكا، ما بارد ولا نسحقها سي جامي. جايه كيما هاك وصغيره، ما تشوفوهاش راهي قريبه كيما هكا في الماشي تبان كبيره، مي هي صغيره وفيها البروتيج تاعها هكا. دونك فوالا. والترمو تاع الماء ديته كيما هكا. هذا الترمو خلصته 80000 في هذا لو موديل. فوالا. هذا البنات ما ديروش فيه الحليب حامي ديريكتومون، هذا ديروا فيه الماء حامي، وكي تبغوا تفرغوا لولدكم توجدوا لولدكم لو لي ولا راح تخدموا بهذا الماء. دونك جاي كيما هكا من الداخل باش تغاردي لا شالور وميم تاني تغاردي لكم البروده. ديت له سي هاد الترمو تاع الترمومتر تاع الدوش كيما هكا. هذا خلصته 45000 من لا مارك كيت هيفن، تاني ماشي غالي. لقيت واحد اخرين بصح لقيتهم غاليين بزاف، 100000 وطلع، بصح في هاد لا مارك لقيته يدير غير 45000. دونك ديت منه. مازال نزيد نشري، مازال خاصني ترمومتر تاع الحمى هذاك نورمال، هذا برك تخدموا به برك في الدوش. دونك ديت هذا. اي بور لي كوش البنات اختاريت هاد لا مارك تاع كون بيبي، شفت بزاف هضروا عليها وشكروها. دونك اختاريت كيما هكا ان باكي هذا الكبير، ديت 2 باكي انايا، ولاج بروميي اج من 2 كيلو حتى 5 كيلو. هذا خلصته نورمالمون 60000. دونك فوالا البنات، سيتي تو بور سيت فاسي. جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم، جيسبر نكون عطيتكم دي زيدي. تهلاو في رواحكم، على بروشين فيديو ان شاء الله.